السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم، أحمد صالح، وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بلقاء اليوم رح نتعلم كيفية تصميم مخطط انفوجرافيك احترافي بشكله الدائري ل8 خيارات. فتكرما محتاج منكم التفاعل والدعم، ويلا حتى نبدأ مباشرة بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية، ومثل ما أنا شايفين احنا الآن في برنامج باوربوينت وبواجهته اللغة العربية وبشريحة فارغة تماما. رح ننقر باليمين، كونه في عندي تخطيط افتراضي رح ننقر باليمين وبنتوجه إلى تخطيط ومنغير النوع وبنختار فارغ. نتوجه إلى قائمة عرض وبنفعل خطوط الإرشاد لتساعدني في تموضع الأشكال في منتصف الشريحة بالضبط. رح ننقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الخلفية لحتى نبدأ بتنسيق الخلفية. أول شيء بنختار منها تعبئة متدرجة، رح أحذف علامتين تدرج، ومن الاتجاه رح نختار أحد الاتجاهات. بعد الألوان أنا كنت مجهز بعض العوائل اللونية، أنت فيك تختار الألوان يلي بتناسبك. نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن الأشكال رح نختار الشكل البيضاوي. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم شكل دائري. بختار له من قائمة تنسيق الشكل الإطار، نجعله بدون إطار. نتوجه إلى الحجم وبنختار حجمه ب3.5، والعرض أيضا ب3.5، ومن ثم إلى محاذاة وبنختار محاذاة إلى الوسط، ومن ثم محاذاة إلى المنتصف. ومن تنسيق الشكل رح نفعل التعبئة المتدرجة، رح نرجع هذا المؤشر للبداية وبنختار اللون اللي نحن محضرينه. عندي هذا اللون، واللون الثاني بنختار اللون الأبهت منهم عشان نحصل على مبدأ الظل والإضاءة. رح أحدد الشكل الدائري مرة تانية وبختار منه ديبليكيت نسخة تانية بالضغط على مفتاحي كنترول+D من الكيبورد، وبتوجه وبختار تعبئة خالصة وبنجعلها باللون الأسود تماما. وبنتوجه إلى التأثيرات وبنختار حواف ناعمة، وبنختار أحد الأشكال الشايفينها وبنعدل فيها يدويا من خلال هذا الإعداد لنأخذ أي مسافة أو أي مساحة أو أي عرض يكفينا وبيناسبنا. راح أسحب الدائرة تكون عندي بهذا المكان، أنقر باليمين وبعطيها نقل إلى الخلفية، أو مباشرة من قائمة تنسيق الشكل بعطي نقل مستوى إلى الخلف عشان فقط نعمل محاكاة الظل بهذا المكان. ممتاز. راح نحدد الدائرة مرة تانية وبختار منها كنترول+D، وبتوجه إلى الحجم وبجعله ب2.7، وهذه أرقام افتراضية أنت بتختار ما تشاء. أيضا من المحاذاة بجعلها إلى الوسط وإلى المنتصف. نفس المبدأ، بتوجه إلى خيارات التعبئة ونبدأ بتغيير الألوان. بجي بختار اللون الثاني اللي أنا مجهزه، ومن ثم اللون الباهت تماما. بجي إلى موضوع الظل اللي نحن قمنا بإعداده قبل شوي، بختار منه دبليكيت أي نسخة تانية تمام، ومنصغره حبة فقط لا غير تمام بهذا الشكل. وبجي بنقر على المفتاح نقل مستوى إلى الخلف. برجع بحدد الدائرة اللي لونها أزرق، بختار دبليكيت أي كنترول+D حتى أعمل تكرار، ونفس المبدأ بجي بغير الحجم، فبختار بمقدار 2 والعرض بمقدار 2. كمان بالمحاذاة بختار إلى الوسط وإلى المنتصف، ونبدأ بتغيير الألوان بنفس الطريقة تماما. بجي بختار النقطة الثانية اختيار اللون وبختار اللون الباهت. نفس الشيء بجي بحدد الظل وبختار كنترول+D، اضغط كنترول مع الشيفت ومنصغره حبة الى الداخل شوي مثل ما انا شايفين، اسقطه بهذا المكان تمام. وكمان بعطي نقل مستوى الى الخلفية. نفس المبدأ، برجع بنقر على الدائرة مرة تانية وبختار كنترول+D، وبرجع بتوجه الى الحجم وبختار بمقدار 1.4، والعرض أيضا بمقدار 1.4، ومن المحاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف، ونبدأ بتغيير الألوان. كمان برجع بختار أداة اختيار اللون، وعندي اللون الثاني من اختيار اللون. نفس المبدأ، برجع بحدد على الظل وبنختار كنترول+D، اضغط كنترول مع الشيفت
بسحب إلى الداخل وبضبط مكان الظل بمكان معين وأنقر على مفتاح نقل مستوى إلى الخلف، وبنضبط الظل بحيث يكون عندي إياه بمنطقة مناسبة للعرض. نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال سمارت آرت رح نختار شكل الدورة وبحدد أول شكل وأنقر على المفتاح الموافق. طبعا اللي ظهر لي عندي 5 أشكال دائرية مثل ما أنا شايفين. نتوجه إلى قائمة تصميم سمارت آرت ومنزيد إلى 10 أشكال. هدول 5 1 صاروا 6 7 8 9 و10. رح أنقر باليمين وبختار من تجميع فك التجميع، ثم أيضا مرة تانية نفس الطريقة من تجميع بختار فك التجميع. بلغي التحديد، رح أضغط مفتاح الكنترول أو الشيفت وأقوم بتحديد كافة الأسهم لأني رح أقوم بإزالتها لأني أنا ماني محتاجة بهاي الرسمة. فبنحدد مع مفتاح الكنترول أو الشيفت وأضغط على مفتاح الديليت. الدائرة العلوية والسفلية ماني محتاجهم، أضغط أيضا على ديليت. والدوائر 8 المتبقيات رح نقوم أيضا بتحديدهم، وبتوجه إلى قائمة تنسيق الشكل، ومن الإطار بختار لألون بدون إطار. طيب رح نتوجه الآن إلى إدراج، ومن أشكال بنختار عندي المستطيل وأنقر مع السحب لأرسم مستطيل بعرض معين وارتفاع معين ما عندك مشكلة فيها، وليكن عندي بهذا الشكل. تمام، بختار لألون بدون إطار والمحاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف. رح نتوجه إلى استدارة وبختار خيارات استدارة إضافية، وبتوجه إلى الاستدارة وبجعل له الارتفاع بمقدار 36 درجة. خلني أعطيه لون، أي لون فقط عشان التمييز. بختار منه كنترول زائد دي أي تكرار، وبغيره بلون آخر وليكن عندي هذا اللون، وبطبق الأشكال فوق بعض البعض. ممتاز. وبختار له استدارة بمقدار 72 درجة. ممتاز. بحدد على المستطيل الأول بختار منه دوبليكيت أي تكرار بالكنترول زائد دي. أطبق الأشكال، خلني أغير اللون عشان أطبق الألوان فوق بعض البعض وتساعدني. هذا الغرض من استخدام الألوان بهذه النقطة. وبتوجه إلى استدارة وبنعمل انعكاس عمودي. طيب الشكل التالي نفس المبدأ، بختار كنترول زائد دي، وكمان إذا حبيت تغير اللون غير اللون، ونطبق الأشكال فوق بعض البعض مثل ما أنا شايفين. ومن استدارة وبنختار انعكاس أفقي. ممتاز. ركز معي يا صديق على الحتة اللي رح نتعلمها الآن في ميزة دمج الأشكال المتوفرة بالإصدارات الحديثة من برامج أوفيس. يلي ما عنده موضوع الدمج فقط أنت تقوم بتحديث الإصدار الأوفيس يلي عندك بتشوف مزايا الدمج موجودة. الآن رح نحدد على الدائرة الخارجية تماما. أضغط مفتاح الكنترول وبحدد المستطيل الأول، وبتوجه إلى قائمة تنسيق الشكل ومن دمج الأشكال وبنختار اتحاد. نفس المبدأ، بجي إلى الدائرة الثانية، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد الشكل الثاني، وأيضا بتوجه إلى دمج الأشكال وبنختار اتحاد. ثم الدائرة الثالثة أضغط كنترول مع الشكل الثالث وبنختار اتحاد. وأخيرا الشكل الرابع أضغط كنترول مع الشكل الأخير المستطيل، ومن دمج الأشكال بنختار أيضا اتحاد. بيكون أعطينا طابع للرسمة جميل للغاية. رح نرجع نحدد على الشكل الخارجي اللي هو الدائرة الأولى، وبجي إلى الشريط الرئيسي ونسخ التنسيق بعمل عليها دبل كليك أي نقر مزدوج، وبجي بطبق هذا التنسيق اللي هو تنسيق اللون التدرج اللوني على الدائرة الأولى والدائرة الثانية، ومن ثم أعطي سكيب. ممتاز. الآن بجي إلى الدائرة الثانية، كمان بختار نسخ التنسيق بنقر عليها دبل كليك، وبختار الدوائر اللي هي على أطرافها، هذه الدائرة وهذه الدائرة، وبعطي سكيب. باجي إلى الدائرة البرتقالية بختار نسخ التنسيق بالنقر المزدوج عليها، وبختار الدوائر المرتبطة معها بهذا الشكل وبختار سكيب. ومن ثم الشكل الأخير بجي بختار دبل كليك على نسخ التنسيق، ومن ثم الدوائر المتبقية. تمام. رح نقوم بتحديد الآن كافة الدوائر يلي قمنا بإدراجها من خلال المخطط أو شكل سمارت آرت. بختار كنترول زائد دي أي تكرار، وبرجع بطبق الدوائر فوق بعض البعض تماما. بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع التحريك للداخل لحتى نحن نصغر الأشكال الجديدة حتى إضافية للداخل، وليكن عندي إياه بهذا الشكل جدا مناسبة. بجي للشكل الأول وبتوجه إلى التعبئة المتدرجة وعندنا الاتجاه، ونقوم بعكس الاتجاه عشان نحصل على الشكل النفر أو شكل الحفر إن صح التعبير. تمام. فقط كل ما هو علي إنه أنا أغير اتجاه التدرج اللوني المأخوذ لهذه الدائرة. تمام. الشكل التالي والشكل التالي والشكل التالي نفس المبدأ، بختار الزاوية المقابلة أو الجهة المقابلة
للتدرج اللي أنا كنت مختاره. خلني أرجع أحدد مع مفتاح الشيفت أو الكنترول على كل الدوائر الصغيرة وبتوجه إلى التأثيرات، ومن الظل بنختار أحد أنماط الظل. خلني أختار هذا النمط. رح نقلل الشفافية شوي والضبابية بعض الشيء لحتى نعطي محاكاة الظل يكون معنا بهذا الشكل يا أحباب. بنتوجه إلى قائمة إدراج، ومن أشكال بنختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل بمساحة معينة. طبعا هون رح يتوضع معك الفقرات. بنقر على هذا المقبض مع السحب للأخير لحتى أنا أغير البداية والنهاية إلى أنصاف دوائر مثل ما أنا شايفين بالضبط، وبحاول أنا أطبق، خلي أكبر شوي، وبحاول أن أنا أطبق الأشكال تمام بالضبط مع الدائرة الأساسية. تمام، لحتى الموضوع ما يتعارض معك كتير ويغشك موضوع الحد، نقوم بإلغاء الحد. أختار بدون إطار. تمام، مثل ما أنا شايفين يا أحباب بهذا الشكل أقوم بضبط الدوائر. بنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الشكل في حال كان تنسيق الشكل مغلق عندك، وبتوجه إلى التعبئة المتدرجة، تعبئة متدرجة. ونفس المبدأ كمان برجع بختار التدرجات اللونية اللي كنت مختارة للخلفية. تمام، وبتوجه إلى الخط اللي هو خط الرسم أو البوردر أو الإطار، وبجي بختار خط متدرج. تمام، بجي بحذف علامات تدرج ماني محتاجهم، وبختار الأولى عندي إياها باللون الأسود والثانية عندي إياها باللون الأبيض. تمام، بهذا الشكل. طيب إذا حبيت تعكس الاتجاهات فقط لا غير، خلي أنا بس أعكسهم يدويا من خلال هذا المكان عشان يكون عندي اللون الساطع اللي هو اللون المضيء من الأعلى والظل من الأسفل. أنقر باليمين وبعطي نقل إلى الخلفية ليكون معنا بهذا المظهر الجميل. برجع بحدد مرة تانية وبختار كنترول زائد دي، وبجي بطبقها نفس المبدأ على الدائرة التالية. أنقر باليمين وبتوجه إلى نقل إلى الخلفية، أيضا كنترول زائد دي، وبجي كمان نفس المبدأ بطبقها بشكل كامل باليمين وأعطي نقل إلى الخلفية، ومن ثم كنترول زائد دي وأطبقها على الشكل التالي ونقل إلى الخلفية. أحدد كل الأشكال اللي قمنا بإدراجها، وكنترول زائد جي من الكيبورد عشان أعمل إيش؟ جروب أو مجموعة. يعني أنقر باليمين وتوجه إلى تجميع وبختار تجميع، هو نفس الاختصار تماما. بختار كنترول زائد دي حتى أعمل تكرار. ومن تنسيق الشكل ومن الاستدارة بنختار انعكاس أفقي، وبرجع بسحب الأشكال إلى الجهة المقابلة. أنقر باليمين وبتوجه إلى نقل إلى الخلفية، بيكون أتميت رسمتي بشكل جميل للغاية. بإمكاني الآن رصف التعدادات والعنوان الرئيسي والعناوين الفرعية والأيقونات. أصبحت رسمتي جاهزة 100%. لحتى ما أطيل عليكم بهذا الفيديو كتير، طبعا ملف العمل راح يكون موجود بوصف هذا الفيديو لحتى تستفادوا من كل شيء موجود ضمن هذا التصميم. خلينا نحدد الأرقام. هذا عبارة عن إدراج مربعات نصوص، وأخذين ستايل اللي هو موضوع الظل للتكست أو للنص. كنترول سي وبجي بختار كنترول في. موضوع الأيقونة طبعا كان في عندي دائرة هون بالمنتصف عشان العنوان ماني مختارها. تمام، خليني أرجع. هي عبارة عن دائرة بسيطة فقط لا غير. كنترول سي وأعطيها كنترول في، وبرجع بنسخ الأيقونة والعنوان لهذا المخطط. بختار كنترول في. وعندي أيضا موضوع الأيقونات بجي محددهم مع النصوص. طبعا أنا ضاغط على مفتاح الشيفت وأحدد الأيقونات مع النصوص الافتراضية. انتبه انه في عندي ملاحظة، النصوص اللي على اليمين اخذ لها الاتجاه يعني مختلف عن النصوص يلي على اليسار، فقط هي موضوع اتجاهات يمين ويسار عشان يعطيك الطابع الجميل مثل ما أنا شايفين بالضبط. تمام، هذا الانعكاس عندي اياه من اليسار وهذا عندي اياه من اليمين، هذه الفكرة فقط لا غير. طيب خلني اقوم بازالة الالوان ماني محتاجة، ومننزل تصميمنا للاسفل بعض الشيء عشان يكون في عندي متسع للعنوان. وخلني اختار العنوان اللي كنت انا مجهزه للقائنا اليوم. صفي عندي فقط اني انا ازيد الموضوع جمالية، اني اضع الخريطة الموجودة بالشريحة الاولى مثل ما انا شايفين بالخلفية. بختار كنترول سي وبجي لهون بختار كنترول في. طبعا انا من قائمة تنسيق الصورة انا مختار لون للصورة، هذا هو اللون، وعامل شفافية. طبعا ميزة الشفافية او هذا الامر مش موجود بالاصدارات القديمة، مما بعد 2019 رح تلاقيه موجود. لذلك اللي الميزة مش متوفرة عنده بامكانك تستفاد من اللون الخاص بهذه الخريطة بالشفافية مباشرة من هذا الملف. بنقر باليمين وبعطيه نقل إلى
الخلفية لحتى تكون الخريطة بخلفية التصميم تماما. ولما نشغل شريحتنا رح يكون تصميمنا المتميز والاحترافي والإبداعي بهذه الجمالية. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع ولائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم. أترككم برعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.